مسود وتاريخ سيطرخ تدليل وكل تلميذ بس البليل فبدعاء يصرف البلايا وبرجاء يوجب الخطايا يا ربنا إن الورى تضرع لأوليائك معا ليصوم إليك يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكن لنا وجه لنا لطفا وامنا يا أحد يا من تعالى لم يكن كفوا أحد وجه لنا لطفا وامنا يا أحد يا من تعالى لم يكن كفوا أحد حمدا لمنزل الدنا وداي ومنزل سفاي وداي من أمر العباد بدعاي ليدفع بي عن البلاء ثم لا من ثم سسامرت يبرى بلا بد وفاس بالخرد محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم والآل وصحب سبيل الله ما تجوزوا الأسقام لصفاء هذا وإن اليوم سوء جاي مبتقيا أولى المجيب داي وأستكي إليه ما بنا درر قد مسني أتاراني مقتدر يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكرنا بجاي خير العالمين الأكرم ثم بيمن رمضان على سمي الله ويا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم اغفر ذنوبنا تقبل منا واهم إيمانا وتجاوز عنا وانزلا يا ربنا خير النعم ما كان ما نخاف من شر نقم وهب لنا الآداب والمسايا وكفنا الآفات والرسايا وهب لنا الإرث على التاتم وكفنا الكسل في الأوقات يا بر يا لطيف يا معافي يا من له الأمر الورى يا صافي أنزل شفاء كما كان داي ولا تعملنا بالابتلاء وانزل النفع مكان الضر وانزل الخير مكان الشر وانزل العلم مكان الجهل وانزل الجود مكان البخل وانزل الغنى مكان الفقر وانزل الصغر مكان الكفر واسف جميع المسلمين عاجلا ثم خيم خوفا وحزنا عاجلا ونجيهم وعافهم والتف بهم ولا تواخذوا بكسر ذنبهم فإنهم وإن سوك يا لغفلة لم يسرقوا بقعد وإنهم أبدانهم لا تقدروا على بلائك لضعف يسرون قلوبهم ليست تميل أبدا إلى سواك من هنا إلى خدا لكنما تلذذ الجواري أفداهم لأخبي الخبائي فلا تواخذهم بما لا ينقصك ولهم بالذي لا ينفعك يا الله يا مخلب القلوب خلب قلوبنا عن العيوب وأخرجنا بحب كل مسلم ونجنا من شر كل مجرم واجعل جميع المسلمين ترى لنا خلافا نكفى الدرى واجعل جميع المؤمنين في الهدى
والمؤمنات سما فيهم غدا واجعل جميع المسلمين في ارتقام والمسلمات بازديادهم تقى واجعل جميع العلماء الحاملين واجعل جميع العاملين مخلصين واجعل جميع المخلصين سائدين واجعل جميع سائدين ناسين واجعل جميع ناسين صادقين واجعل جميع صادقين فائزين واغرنا يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا ورحمة واجعل لهم فينا هدى وخيرا وكفهم منا سن وديرا واخرنا بهم لوجهك واخرهم بحبنا فنسلك واجعل جميع اخوتي والنسب في رحمة يوم السداد نسب واجعل لنا حنا وحنا حسا ساخبتة تفضلا فنوسا وهب لنا مكارم الأخلاق ما تاب بلا سقاق واجعل صغيرنا يوقر الكبير واجعل كبيرنا يهين لصغير واجعل قلوبنا على التوادد بلا تناسع ولا تعسد ولا تخاصم ولا تدابر ولا تباغض ولا تنافر حتى نصير مسلمين خاسين ومؤمنين مخلصين سالين واغفر لنا وعافنا بعافية تكون في الدارين خير عافية واهم وكفنا عن مسلمة ونجي كل مسلم ومسلمة واولنا يا ربنا حسن الختام عند الممات وخدا يوم القيام بجاه خير من سفى الأمراض ووهب المرحوب والأخراض محمد طبيبنا الأمام المبري الأمراض والأسقام وسلم عليه ثم سلم وعلي مع سعاب الكرماء ما أفلح المسحول بالدعاء وعفي المريض باستفاء ولناسم أيضا ساد علاه صفاء وفيدا يا من يروم دفع كل داء فلا تفارق مطلب صفاء ودوم عليه في المساء والصباح واخلصا تنال صفاء وفلاح بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين